معقول ابنك صار فيه يفوت على الجامعة قبل ما يقدم بكالوريا؟ مدرسة المعالي الخاصة لمدير الصاحب الأستاذ عماد عجم، والإشراف الإداري الأستاذ عبد الرحمن ورد، والإشراف العلمي الأستاذ عبد الرحمن شيخ دبس، تعلن عن بدء التسجيل لطلاب العلمي لموسم 2027 مع أقوى الكوادر التدريسية الموجودة بحلب. ولحتى تعرفوا على التفاصيل مشوا معي. شلون يعني ابنك رح يكون بالجامعة قبل ما يقدم بكالوريا؟ لأنه لما تسجل ابنك بمدرسة المعالي الخاصة ابنك رح يحس حاله بالجامعة، لأنه المدرسة بتتميز بالمساحات الكبيرة والقاعات الكبيرة والصفوف المجهزة والمستوى التعليمي العالي جدا. بيميز مدرسة المعالي وجود الكادر المميز والإدارة المتابعة لكل طلابه، بيكون متابع مع أساتذته لحتى يوصل لهدفه ومراد قلبه. بيميزها كادر علمي متميز بأفضل أساتذة وأقواهم، بحيث لا تحتاج لأي داعم آخر وتكتفي بكادرك المتميز. المدرسة بتتميز بتأسيس قوي وكادر كتير ممتاز. مدرسة المعالي هي بيتنا الثاني. ليش لازم تسجلوا أولادكم بمدرسة المعالي الخاصة؟ لأنه هي تعتبر من المدارس القريبة جدا على مدينة حلب، بالإضافة أنه موجود فيها كل الأنشطة التعليمية والثقافية والترفيهية والملاعب والمسابح وأي شيء بيخطر على بالكم، وأهم شيء أنه موجود أقوى الكوادر التدريسية الموجودة بحلب. طلاب 2027 بنرحب فيكم بمدرسة المعالي، عم ننتظركم. الافتتاح بلش إن شاء الله مع أقوى الكوادر التدريسية، وبنوعدكم بإذن الله تكون سنة خير وتفوق على الجميع بإذن الله. فعلا تعتبر من أكبر المدارس الموجودة بحلب. والتسجيل بمدرسة المعالي رح يكون بسعر مميز جدا، والسعر بيتضمن اللباس والكتب والمواصلات. وللاستفسار عن السعر وبقية التفاصيل تواصلوا على الرقم. عنوان مدرسة المعالي الخاصة بحلب طريق الشام، مفرق البلو لاجون، تبعد عن حلب 10 دقائق فقط. لحقوا حالكم لأنه فعلا من المدارس المميزة جدا بمدينة حلب، ومشوا معي.